رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر. السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ كي داز نهاركم؟ رمضان مبارك سعيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد الكيكه كتجي مهويه وخفيفة وزوينه البنات، رائعة، اللي هي بمقادير بسيطة البنات. عندنا كيف كتشوفوا في المقادير، عندنا نص كاس صغير، هذاك البنات كاس تاع اتاي صغير ماشي ديال العنبه. عندنا نص كاس تقريبا، شوية زيد على نص كاس ديال الزيت. عندنا 6 المعالق ديال السنيده، الحلاوة البنات على حسب الذوق ديالكم. عندنا معلقه ديال الكاكاو مر، عندنا دانون صغير، عندنا 11 ديال الملح، وهنايا عندنا جوج خمارات وفانيا، وعندنا البنات الدقيق على حسب الخليط. هادو البنات هما المقادير اللي عندنا. غناخذ ان شاء الله دابا ال bol، غنبداو خدامين. وعندنا البنات المكون السري هو نديروه ان شاء الله في وسط الوصفة وغتشوفوا شنو هو. نبداو ان شاء الله في رعاية الله. وسمحوا لي البنات نسيت، وعندنا في المقادير جوج بيضات، حتى بغيت نضع هذا تفكرتهم، وجوج بيضات البنات. دابا ان شاء الله البنات غنضيفوا المقادير ونبداو على بالوصفه ان شاء الله. هنا البنات ضفنا جوج بيضات وضفنا السنيده وضفنا الملحة ان شاء الله، نضيفوا الملحة ونضيفوا ان شاء الله البنات vanille. سمحوا لي راه انا عارف وحدي كنصور، ايد كتصور ايد خدامه. هانتوما البنات والملحه صافي البنات، وغنخلطوا هاد الخليط مزيان ونتلاقاو. خلطوا مزيان البنات هاد الخليط. صافي البنات غنضيفوا الزيت. والسر ديال الهشاشه ديال هاد الكيكه البنات المكون ان شاء الله اللي غادي نضيفوه من بعد ان شاء الله. صافي البنات غنضيفو دانون، صافي البنات ضفنا الزيت ومن بعد ضفنا داك الكاس ديال دانون ونحركو ان شاء الله. صافي وغنضيفو هذيك معلقه ديال الكاكاو المر، غنضيفوها البنات مع هذا الخليط. صافي ونحركو الخليط مزيان يتجانس. من بعد غنبداو نضيفو البنات الدقيق بشوية بشوية ان شاء الله. غنخلط ونرجع معكم. هانتو البنات من بعد ما خلطنا الخليط غنبداو ان شاء الله نضيفو البنات الدقيق بمعلقه بمعلقه، وغتشوفوا القوام ديال الخليط كيفاش خاصو يكون. ندير 4 المعالق البنات وغادي نخلط ان شاء الله. خاص هاد الخليط البنات نبقاو نضيفو فيه الدقيق اللي حتى يختار، يعني يعقاد ما يبقاش جاري. هانتوما غتشوفوا البنات باش غادي نضيفو ان شاء الله المكون. سمحوا لي على التصوير البنات، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، ها يدي بوحدي خدامه، السيبوره تهرست ليا. ونضيفوا البنات معلقه، درنا 4 المعالق، غنخلطو وغنزيد 5، غنزيد 6، وغادي نخلط البنات. انا غنخلط ونرجع معاكم. هانتوما البنات بعد ما خلطت هذا، وغادي نزيد البنات معلقه اخرى، خاصو يجي عاقد على هكا، وغنخلطو ثاني ونتلاقى معاكم. هانتوما البنات عاودت خلطت وزدت معلقه، لقيت خاصو مع الدقيق، عاود زدت معلقه اخرى. غادي نخلطو دابا باش ان شاء الله غادي نديرو المكون الاخر اللي باقي خاصنا ان شاء الله. من بعد ما خلطنا الخليط شوفوا القوام اللي خاصو يكون في الكيكه، عاقد البنات خاصو يكون بحال ما هكا. صافي دابا ان شاء الله غادي نديرو المكون اللي خاصنا نديروه البنات. اللي كيجيو. راه باقي ما درناش البنات الخميره، غناخذوا ان شاء الله. غناخذوا البنات كاس وغنديروا فيه ماء مغلي البنات، الماء طايب. هانتو البنات الماء طايب خارجه السبوله، وغنبداو ان شاء الله نضيفوه في هذا الخليط ونخلطو ونشوفوا شحال غيدخل لينا ديال الماء. انا نخلط ونرجع معاه. انا دخلت هذيك الكمية اللي درت تاع الماء، وغنزيد اللي تناخذوا القوام ديال الكيك. راكم عارفين القوام ديال الكيك اللي خاصو يكون، خصوش يكون جاري وما خصوش يكون عاقد بزاف. تناخذوا داك القوام وندخل هاد الكمية ديال بحال ما هكا البنات. كتجي البنات مهويه وخفيفة هاد الكيكه هادي، كتجي البنات غزاله بهاد الطريقة هادي، كتجي صراحة غزاله. هانتو البنات قوام ديال الكيك اللي خصو بحال هكا، يعني عارفين نديرو رقم 8 ويبقى فوق السطح مطراسي. صافي البنات، دابا غادي نزيدو الخميره ان شاء الله. هنا البنات ضفت الخميره، جوج خمارات ديالنا، غنخلطوهم مع الخليط. صافي البنات، وغادي نديرو المول ندهنوه وندخلوها ان شاء الله الفران تطيب. درجه الحرارة اللي عنده فران ديال الدورة غيدير 200 ولا 180 درجه حتى 200 على حسب الفرن. صافي من التحت العافية ان شاء الله تكون من التحت ديالها وتتوجد طيب. وانتم معايا ان شاء الله. هانتم البنات القوام ديال الكيكه كيفاش كتكون بحال ما هكا، هذا هو القوام ديالها. صافي ان شاء الله ندهنوا المول، وهانتم معايا في الوصفة اللي تنكملوا ان شاء الله. حنا دهنا المول، انا دهنته بالكاكاو وشوية ديال الدقيق، ما كثرتش بزاف، انا عندي اصلا هذا المول ما كيلصقش، غير احتياطا. صافي، والكميه اللي هزت ليا ديال الماء هانتو شوفوا ما كاملش البنات كاس، يعني كاس لاروب ديال الماء اللي دخلت ليا في هذه الكمية. الماء كيف قلت لكم مغلي مزيان. صافي، وغادي نكبوا الكيك في المول ديالنا. صافي ندخلوه ان شاء الله الفران، وانتم معايا. صافي البنات، ها هي الكيك ديالنا. دابا ان شاء الله البنات غندخلوها الى الفران حتى تطيب، وانتم معايا ان شاء الله نشوفوا الكيك ديالنا. وهنا الغزالات من بعد ما خرجناها من الفران، شوفوا ما شاء الله كيفاش مهويه وخفيفة البنات. غادي نشدوها، غادي نقطعها، قطعتها البنات على 4، يعني على 8 ديال قطع، باش البنات غنديروا عليها ان شاء الله واحد الصوص وباش تشربوا مزيان. هادشي علاش انا قطعتها. شوفوا البنات كيفاش مهويه، دايرة بحال الاسفنج، مهويه وخفيفة خفيفة خفيفة البنات، وكتجي غزاله، كتجي رائعة. نتمنى البنات تجربوها، ولو وصلتوا هنايا ما تنساونيش من ال like ومن ال partage ومن التعليق ديالكم الزوين المحفز البنات، اللي كيخليني ان شاء الله نوصل باش نزيد نستمر في هذه القناة، والاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم ان شاء الله جديد القناة، واللي ما مشتركش يشترك ان شاء الله يا ربي. وهنا البنات درت على واحد الصوص اللي هو غزال البنات، ان شاء الله دابا نبارطاجيه معكم. الصوص ساهل ساهل البنات، درتو عليها اللي هاد الصوص حتى هو البنات زاد واحد اللذة اللي هي غزاله البنات. من بعد غنزينوها، التزيين البنات على حسب الرغبة، كل واحد وكيفاش سميتو. انا درت لها يعني تزيين عادي بسيط. هنا البنات الليمون اللي درتو في العسل، انا تشاركته معكم الليمون اللي درتو في العسل، ما كنلوحوش البنات، كنشدو كنديرو في المجمد. صافي ملي كنبغي نزين الكيك كنديرو حتى هوايا، وواحد شوية تاع الكركاع حتى هو درتو فوق منه. تزيين اللي هو بسيط البنات. وهذه هي، هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا البنات، جات غزاله ورائعه، نتمنى تجربوها. وحتى لهنايا البنات، رمضان مبارك سعيد. وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وفي رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم كريم كريم، شهر.